الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه المرة لدينا هذا الجهاز الاستقبال الرسيفر سترونج، هذا اسمه وهذا رقمه، يفتح ويشتغل، وإنما يعطي الصورة بهذا الشكل ذهابا وإيابا ومتكسرة الصورة. تذهب وتأتي. تذهب وتأتي. سنحاول أن، وفي نفس الوقت فيه أزيز، صوت أزيز. إذن سنحاول أن نتعرف على المشكل مع بعض. بسم الله. هذا بعد فتح الجهاز. هذا هو الجهاز مليء بالغبار، وأظنه ظاهر السبب هنا المكثفة الكبيرة هذه منتفخة ومتفجرة، أظنها ظاهرة، فنحاول إزالتها مع بعض. بسم الله. سنحاول إزالتها. بسم الله. سنجري بعض القياسات قبل أن نشرع في الإصلاح. سنقوم بفتحه. فتحناه. نرى هذا في الأرض. تتأكد أنه من الأرض عرضي. إذن هذه 5 فولت، هذا أرضي، هذه 5 فولت، هذه 5 فولت أيضا، هذه 7 فولت، هذه 12 فولت، هذه 24 فولت، هذه 32 فولت، هذه 2.3، أي 3 فولت. هذه تجي، هذه أرضي، هذه تكون 3 فولت. بسم الله. سنقوم بإطفائه ونقوم بفتحه. بسم الله. الآن نقوم بتفريغ الشحنة المكثفة حتى يمكننا العمل. بسم الله. إذا فيه شحنة، هذه هي المكثفة الكبيرة متفجرة. المهم سنحاول نقوم بتسخينها قليلا وتحريكها من الأسفل. هذه هي المكثفة 400 فولت.
68 ميكروفاراد. متفجرة. سنقوم بتغييرها بواحدة أخرى. بسم الله. أتينا بهذه 400 فولت 47 ميكروفاراد. سنقوم بتركيبها في مكان هذه 400 فولت 68 ميكروفاراد. هذه 47 ميكروفاراد، هذه 48 ميكروفاراد، وهذه 400 فولت، هذه 400 فولت. سنقوم بتركيبها في مكان السالب مع السالب. ونقوم بلحامها. السلام ورحمة الله. إذن اللحام بعدها قطع الأرجل. سنقوم بالتجريب. نقوم بتركيب مسامير البراغي هذه. نقوم بتركيب هذا هنا. ونقوم بتركيب خيط التلفزيون، شاشة التلفزيون، وخيط اللاقط، خيط اللاقط مع بعض. والآن سنقوم بفتحه مع بعض. بسم الله. فتح. اشتغل الجهاز الاستقبال هذا. اشتغل جهاز الاستقبال بعد ما غيرنا المكثفة 400 فولت 68 ميكروفاراد. غيرناها بمكثفة أخرى 400 فولت 47 ميكروفاراد. انتهت مشكل الإشارة. وبهذا القدر ننتهي، ونسأل الله لنا ولكم التوفيق، ونشكركم على متابعتكم وعلى مشاركتكم وعلى أسئلتكم أيضا، ونتمنى أن يكون هذا مفيد لكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.